بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو النهاردة هنتكلم فيه عن حاجة مش كتير اللي بياخد باله منها وبيديها اهتمام وشايف انها هتأثر على الكمبيوتر بتاعه. النهاردة هنتكلم عن الباور بوتن، الزرار اللي بيقفل الكمبيوتر. اي حد خلص شغل على جهاز الكمبيوتر الخاص بيه بيقفله، فبيختار شت داون. لكن غير شت داون في عندنا سليب، ريستارت، هايبرنيت. واختيار الوضعية المناسبة من الأربعة دول شيء مهم جدا لأنه بيحافظ على مكونات الجهاز من التلف. هنعرف مميزات وعيوب كل واحد من الأربعة دول بس بعد الفاصل. سليب ده وضعية النوم، بيخلي الكمبيوتر يدخل في حالة خمول، يعني التيار الكهربي ما يكونش واصل لمكونات الجهاز ما عدا ذاكرة التخزين المؤقت أو الرام اللي بتخزن البيانات. فلو احنا فاتحين أي برامج أي تطبيقات بنشتغل فيها وهنختار وضع سليب، لما نيجي نفتح الجهاز مرة تانية هنلاقي كل البرامج اللي سبناها مفتوحة لسه مفتوحة وشغالة، فبكمل فيها على طول. يبقى أنا بختار سليب لو هسيب الجهاز ساعة ساعتين 4 حتى وهرجع أكمل شغلي عليه عادي. فأنا هنا عندي ميزتين في سليب. الأولى إنه وفر الطاقة بإنه فصل التيار الكهربي عن كل حاجة زي ما قلنا ما عدا الرام. الميزة التانية إنه احتفظ بالبيانات ووفر لي الوقت والجهد، لأني مش هفتح البرامج اللي كنت شغالة فيها من جديد، إنما هلاقيها موجودة ومفتوحة زي ما أنا سايبها. كمان الجهاز مش بياخد وقت علشان يرجع زي ما أنا كنت سايبه، بيبدأ بسرعة يعني. يبقى كده سليب ليها مميزات في توفير الطاقة وتوفير الوقت. العيب اللي موجود بقى في سليب هو ان لو الكهرباء قطعت او كان لابتوب مثلا والبطاريه فضيت، فبتروح كل المهام والملفات اللي انا كنت فاتحاها وشغاله فيها. بالنسبه للهايبرنيت فده شبه سليب في انه بيدخل الجهاز في حاله سبات او سكون، لكن في سليب البيانات كانت بتتخزن في الرام اللي لو الكهرباء قطعت بتتمسح. لكن مع هايبرنيت البيانات بيتم تخزينها في الهارد ديسك بارتيشن سي، او في البارتيشن اللي جواه نسخه الويندوز واللي جواه ملف مسؤول عن عمليه الهايبرنيت. فلو الكهرباء قطعت ملفاتي والبرامج بتاعتي هتفضل موجوده، والملف ده موجود ومحمي ضمن ملفات النظام المحميه. يعني لو عايزه اشوفه هفتح السي هلاقي هايبر فايل ضمن الملفات. العيب اللي في هايبرنيت هو انه بياخد وقت شويه عقبال ما بيسترجع البيانات اللي حفظها، لانه تقريبا بيكون فاصل الطاقه بالكامل عن الجهاز. كمان كونه بيحفظ الملفات في بارتيشن سي فده سلاح ذو حدين. حلو في ان كل حاجه متشاله وبلاقيها حتى لو الكهرباء قطعت، لكن في نفس الوقت هو كده زود المساحه المستخدمه على الهارد ديسك. شات داون ده بيقفل الجهاز بشكل نهائي، يعني بيمنع الكهرباء من انها توصل لاي مكون من مكونات الجهاز. فلو استخدمنا الجهاز لفتره طويله وعايزينه يرتاح بيكون المناسب هنا ان انا اختار شات داون، لان ده بيدي فرصه لكارت الشاشه انه يرتاح، وزيه زي الهارد والرام والباور سبلاي كله انه يرتاح. حتى المراوح اللي جوه الجهاز لازم ترتاح شويه. باجي احتاج الجهاز تاني بفتحه من جديد، يعني يبدا الجهاز يحمل نظام التشغيل بتاعه من جديد. بالنسبه للريستارت فده معناه اعاده التشغيل، يعني الجهاز يشتغل من جديد ومن تلقاء نفسه ويحمل برامج التشغيل من الصفر مره تانيه. طب امتى بيكون المفروض اني اختار اعاده التشغيل؟
لما بكون بثبت برامج جديدة، لأن التثبيتات بتفضل غير مكتملة لغاية لما أعيد تشغيل الجهاز تاني، أو لما بكون عاملة تعديلات كبيرة في الجهاز أو في تغيير اللغة، هنا بيكون لازم أعيد تشغيل الجهاز. كمان لما بسترجع ملفات تعريف أو تشغيل أساسية أنا حذفتها بالغلط، أو لو لقيت الجهاز عندي بطيء أو مش بيشتغل بكفاءته وفي تجميد في البرامج، دي الحالات أو دي أغلب الحاجات اللي بحتاج فيها إن أنا أعمل إعادة تشغيل. كمان لما أعمل أبديت لبرنامج أو لنظام التشغيل، وفي حالات تانية كتير يعني دي مش كلها بيكون فيها إعادة التشغيل أمر ضروري، وبيكون هو الحل الأشهر والأسهل والأكبر في نسبة حله للمشاكل اليومية، لأنها بتنهي أي عمليات متوقفة أو واخدة حيز من مصادر الجهاز. باختصار، عملية الريستارتنج بتقوم بعمل ريفرش كامل لجهازك وتخفيض درجة حرارته، فبتبتدي عملية التشغيل من جديد، وده بيوصل لنتيجة أعلى من حيث الأداء للجهاز. ده إعادة التشغيل اللي أنا بختاره، يعني بيختلف عن التشغيل اللي بيحصل تلقائي وبشكل متكرر للجهاز، لأن الجهاز لو عمل إعادة تشغيل كذا مرة ورا بعض فده دلالة على حاجات تانية، زي مثلا وجود فيروس على الكمبيوتر، وده طريقة علاجه معروفة وهو الأنتي فيروس أو برنامج حماية قوي. السبب التاني اللي ممكن يكون بيخلي الكمبيوتر يعمل إعادة تشغيل متكرر لوحده هو إن درجة حرارته تكون ارتفعت بسبب عطل في نظام التهوية اللي هو المروحة، يعني اللي بتقوم بتبريد البروسيسور أو التهوية الخاصة بالباور سبلاي. الاختيارات الأربعة سواء سليب، هايبرنيت، شات داون أو ريستارت، ما نقدرش نقول على واحدة معينة فيهم إن هي الأحسن وننصح بإن احنا نستخدمها على طول، لأن كل واحدة فيهم ليها زي ما شفنا مميزاتها وليها عيوبها. فالموضوع بيرجع للمستخدم نفسه، مستخدم الكمبيوتر هو محتاج إيه. بيدور على كون جهاز الكمبيوتر بتاعه جاهز على طول لأنه عنده شغل كتير، ولا بيدور على توفير الطاقة، ولا خلص شغله وبيدي الجهاز فرصة إنه يرتاح. يعني على حسب المستخدم وعلى حسب الوقت اللي هو بيستخدمه فيه. فكل الاختيارات أو الاختيارات الأربعة بيعملوا فصل للطاقة، بس بتفرق واحدة عن التانية في المدة اللي بتفصل فيها الطاقة، وهل هتفصلها عن الجهاز كله ولا عن مكونات معينة. بالنسبة للاختيارات الأربعة سليب وهايبرنيت وشات داون وريستارت، هل هم ظاهرين عندك ولا اللي ظاهر عندك 2 بس منهم؟ ففي فيديو في الشورتس هتلاقي شارح ازاي نظهر الاختيارات اللي هتكون مخفية عندنا في الويندوز، واللينك بتاعه هتلاقوه في صندوق الوصف.